بسم الله الرحمن الرحيم. يا منزل البركات، يا منزل البركات، يا معيد يا مبيد يا مقيل العثرات، يا منيع يا سميع يا مقيل العثرات، يا بعيد يا قريب يا مقيل العثرات، يا منزل البركات، يا منزل البركات، يا منزل البركات، يا حنان يا منان يا راحم العبرات، يا مقيل يا منيل يا راحم العبرات، يا قاضي يا عادل يا راحم العبرات، يا جليل يا جميل يا راحم العبرات، يا منزل البركات، يا منزل البركات، يا منزل البركات. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام، وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام، ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكاتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم، وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة، ومداد كلمات الله، وكما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا ويرضى. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك، بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم. اللهم إنا نسألك من فضلك، اللهم إنا نسألك من فضلك، اللهم إنا نسألك من فضلك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك.
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك.